على خاطر على بالك من الصغيرة من بعد تولي رايحة الكبيرة، خاطر هما كاع اللي بداو بالحاجة الصغيرة من بعد بدات تكبر. مالا il vaut mieux تحبسيها من دوك خير. سيد المدير، انا ربي راه شاهد ما ديت والو، غير ساعات ساعات نبغي نهضر في التليفون تاع الشركة، نبغي نقصر مع صحاباتي كي كنت نضايق، بصح درك ما نعاودش والو. على بالي بك، راني عارف، راني نشوف كلش يا اخي. قلت لكم بلي انا عندي les caméras. المهم انا واش راني متمني، انا ماذا بيا نسقموا رواحنا، نقيو رواحنا من الداخل باش ان شاء الله يكون نفس جديد لل génération اللي جاية لاولادنا. وهذا واش عندي نقولوا. الجلسة مرفوعة. سيد المدير، فريد، بالك بلي مع الاول امنتك يا سيد المدير. علاه؟ حسبت لي صح الاخرى directrice، بصح انت acteur من الكبار سيد المدير. ولينا خدام من الكبار. خير. عجبني. يعطيك الصحة. سيد المدير. واش كاين عليه؟ واش كاين عليه؟ المدير طلع رقاوه. وين رقاوه؟ ال ministère، الوزارة. برطولي ولينا برطولي. شتو كيسقم الشركة راح وخلاها. انا والله والفتو يا جاسمين، على بالك والفتو من خنا. البلاد هذه اللي قالها رجال كيما هو يخدموها. oui، على خاطرش هو طويل ويشوف البعيد. شوف البعيد. ماشي لعب niveau. ماشي مع المدير شوف. مسخر بيا اللي فيها العرق. سمعتوا بالخبر الجديد ولا ما سمعتوش؟ غير الخير. ال directeur اللي كان هنا راه حاجة كبيرة في الوزارة. يخدم في الوزارة، هذاك دار بكم الطريق باش يروح بعيد. صاحبي سقسيتو راكو تبكوا. ال directeur مات. مات. واش راك دير هنايا؟ جيت عند مرتي. شكون هي مرتك؟ جاسمين. جاسمين، انا هي جاسمين. واللي تخدم من الداخل شكون؟ مرتك اللي تخدم الداخل قالت بعد روح ليها تسحقك ياك؟ ها؟ نعم. الدنيا غير بو، انتم هنا قاعدين تقصروا، هيا كل واحد وخدمته. وشنو هادي ثمانية غير وخدمته؟ شكون انت باش تهضر معنا هكذا عمي؟ شوف يا سيدي، ما عرفتونيش؟ هيا منكم بالصح. ها؟ تعرفوا تقراو؟ bien sûr نعرفوا نقراو. ها؟ شفتوا عرفتوا درك شكون انا؟ انا هو المدير الجديد نتاعكم. انت المدير الجديد؟ انت مدير؟ ايه، انا هو المدير الجديد. ايه، وانت واش راك دير هنا؟ انا عندي مرتي تخدم هنا. مرتك؟ ايه. وين هي مرتك؟ جاسمين. جاسمين؟ ايه. شوف، اخرج عليا، اخرج منا، sinon قسما بالله نضربك بدماغ ولا نتعشي في السبيطار. يلا. بصح كنت نديك للسبيطار، شكون اللي طيب لي ياسمين؟ انت اللي طيب لي ياسمين. ايه. اخرج، اخرج برا، اخرج برا، اخرج برا، اخرج اللي طيب لي ياسمين. طيبين كل واحد يخدم. هيا خلاص. اسمع، تقول جابونا فوندام هنا على بالك. واش قلت؟ واحد joueur تاع ريال مدريد برك جاي جديد. فاندام. انت وجهك يا ردي بالك deuxième dan. وين؟ ها وين؟ إلا كانت تحوسي على الخدمة ما كانش برا. راك معايا؟ sûr sûr، أنا هضرت وأنت سمعتي، يلا برا برا. vraiment ملي راح المدير الشركة اللي ثابتة. شفتي؟ انا دوك نعيط l'agent sécurité على الماء بلا ما يدخلوا الطلالبه. أيوا. فريد. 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 عيطي لمن تحبي يا بنتي، عيطي لمن تحبي، عيطي les extraterrestres، عيطي la Gestapo، ها، عيطي للمارينز. انا ما خافش، انا عويسو، فهمتي؟ ها فريد، ها. خير خير، مصباح كي تعيطي واش كاين؟ هذا المهبله اللي لاحو ربي عليا. واش بيه؟ خرجوا. دوك نفهمك جاسمين، دوك نفهمك. هذا ال directeur تاعنا جديد. عرفتيني درك؟ directeur جديد تاعنا. ها سمعتي ولا وديك مبوشي؟ سمعت انا يا جاسمين. انت جاسمين؟ جاسمين. انت هي اللي الراجل تاعك يطيب لك؟ ها؟ يلا يلا يلا، راحي خدمتك. اسمح لي سيدي المدير، ما عرفتكش. راحي برك. ما عرفتك. راحي برك. ايه دوك نروح عند برطولي من بعد نجي ندوز لك البيرو. يلا برك يلا. d'accord؟ يلا d'accord، راحي برك. ريا روحنا روحنا، روح لخدمتك، فهمت؟ وتولى وشنا اللي قلقك راني هنا. حاضر سيدي. يلا جاسمين. ايه واش دير هنا؟ دخلت تواليت. كيفاه؟ دخلت تواليت. تواليت؟ ما كاينش تواليت، اخرج برا. ما كاينش برا تواليت، ما كاينش. نخرج. شحال تعجبني روحي كي يعودوا في خدام ويخافوا مني. خويا برطولي والله ماني نرقد، راني خايف. ياكش ترقد؟ انا البارح الليل طول نتقلب حتى نقريب الفجر، غير داتني عيني يخرج لي وحشي تاع رسالة. هذا رافد واحد النهيس في يدو راه يصوب عليا، يصوب. قلت له اي واش راك دير؟ قال لي اصمت خليني نركز. اش تركز هذا؟ واش بيك هذا؟ اش نهضر معاك؟ انا نهضر معاه ويبعثها لي ونشوف هاي جاية هاي جاية هاي جاية، هذيك الفليشه راح طول الكبده والو ماهيش راح تراطيني. غير قريب لحقت لي وصوتي يا ودي، نسمع المراة تعيط نتشعت تظن كاع فمها كل دم، ضروسها ريبتهم. راك مليح حتى خرج لك وحشي. انا عندي 3 ايام ما رقدتش، خرجوا لي les cannibales. واش نقول لك يا برطولي خويا، داروني في واحد المطرق وعلقوني ودايني في الطريق، ونسمع واحد فيهم قال له سلولو هو هو. ها؟ سلولو هو هو. واش هي؟ قال له ديه للزعيم ديه. ايه ريزا اخويا واش نقول لك، ودايني هي لا لا هي لا لا وي لا لا هي لا لا. راني نيماجيني مدينك هكذا ونساوي نتزغرات والدراري لاقطوا في الحلاوة. مسخر بيا برطولي. شكون اللي يتمسخر بالاخر؟ اللي كان يبالي يغنيو هي لا لا هي لا لا، ما كان اي والله العظيم. انا نحكي لك على ال cauchemar، راني خايف سلولو هذاك يديسيدي العدالة. ها والله الا ديسيدي ولا غير ناكل. شوف كش ما دير برطولي. انا درت كل ما بقاني ما ندير دوك، قالت لي حاجة وحده دوك نعيط بجماعتي ونشوف كيفاه وخلاص. والله غير يا برطولي غير كلينا حنايا. واش كلينا واش كلينا كلينا حنا par rapport الناس اللي كلات واش وفتات وكات، واش كلينا؟ البراوطو بعناهم برطولي. براوطهم بزاف، انا كون نلقى كيفاه الفراش تنبيع. ايوا راكم تقصروا سيدي، ها حسبتوها قهوة؟ يا قالك اخر سهره يجي كردي ولا مردي. كي قلت لك شوف لي مع هذاك l'agent sécurité زيرو شوي، راهم قلبوها لي انا محشاشه. اللي حاب يجي يجي، الشوافره هنا، les mécaniciens هنا، les ferrailleurs هنا. واش حوستها؟ وقيلا انت ما عرفتنيش. ولا لازم نعرفكم. انا عويسو المدير الجديد تاعكم. المدير الجديد. انا عميد. مدير جديد؟ ايه صارتكم بعد روحوا عندي المكتب. ملاح راح سلولو جا عويسو. هو راك غالط، هذا هو اللي لاقنا. كنت كنحوسو على الفراش وكندورو هادي service. والله صاحبي غير مع عويسو، غير نعومو عليها من اهاكر حتى نرويسو. تبعني تشوف.